بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله أكبر. ما شاء الله ممتاز. مميز مولانا. مميز. ما شاء الله. لست عليك يا حرام. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله. جميل جدا. مميز مولانا. ما شاء الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر هنيئا لك وجه. فلهم أجر غير ممنون. سبحانك يا رب. فلهم أجر غير ممنون. مميز مولانا. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.